اهلا بيكم متابعينا الاعزاء. النهارده هنقدم لكم وصفه سهله ولذيذه وشهيه جدا جدا. وصفتنا النهارده هي مكرونه بالروبيان مع صلصه البيستو. خلونا نشوف المقادير: نص كيلو من المكرونه، نص كيلو من الروبيان المتوسط الحجم، بصلتين متوسطين، معلقه من الزبده، 4 فصوص من الثوم، بابريكا، فلفل اسود، ملح، زيت، كريمه طبخ. في حله فيها 5 لتر ميه بنحط معلقه ملح ونبتدي بسلق المكرونه من 6 ل 8 دقايق. في صحن فيه نص كيلو روبيان هنبدأ بالتتبيلة: ملح، فلفل اسود، بابريكا، ونقلبهم مع بعض. في طاسة على نار متوسطة هننزل بمعلقتين من زيت الزيتون، معلقة من الزبدة، بعدين ننزل بالروبيان هنخليه يتطبخ على كل وش دقيقتين 2 ونقلبه. بعد ما يستوي هنشيله ونخليه يرتاح شوية. هنقطع بصل رفيع، في نفس الطاسة اللي شوحنا فيها الروبيان هننزل بمعلقة زبدة، بعدين ننزل بالبصل المفروم، هنفرم فصين توم عليها، بعدين نقلب البصل والثوم لحد ما ياخد لون ذهبي حلو. كوباية مية من مية المكرونة بننزل بيها، بيكون فيها نشا مفيدة. خل بلسمك بننزل بمعلقة، بعدين بننزل بالكريمة اللباني ونخليه شوية على النار يستوي. بعدين بننزل بالروبيان، كل الصوص اللي نازل منه ننزله فيه كمان. ننزل بصلصة البيستو ونقلب، نخليه شوية على النار من 3 ل5 دقايق، بعدين ننزل بالمكرونة. هنقلب المكرونة مع الصلصة اللي عندنا، بعدين في طبق للتقديم هنبتدي نغرف المكرونة. ناخد شوية من الصوص عليها، شوية من الروبيان، وبالهنا والشفا. الريحة تجنن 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 بصراحة.